نايمة، وهلأ الساعة 10 الصبح، وعلى 11 لازم كون صرت بالجيم، فما عندي وقت انه احضر حالي معكم، فرح اتحضر على السريع. بس قبل لخبركم انه من ورا الوضع ما عم نزل بودكاست، ما عم اقدر صور شي، بس حصور لكم a day in my life بوقت ما عندي شي اعمله لانه في حرب. فرح فرجيكم كيف عم بقضي وقتي. هيك انا بتحمس انه اعمل قصص وكون productive وما ضلني بالبيت وقاعدة، وهيك بكون عم بلتهي وعم بلهي حالي. هذا الشي بيريحني يعني اعمله، ونعسانة كتير بس لازم اقوم خلص. 1 2 3، هيك بنكون خلصنا. لابسة TNG ورايحين على الجيم، و يلا حماس. انا هلا صرت بالسيارة وعم دق لها MJ اطمن عليها اليوم كيف كانت ليلتها، ما عم ترد. عم بدق تليفونها. MJ، hola. صباحو. Comment allez-vous؟ عم تصوري وقصص، برافو. ايه ليكي عم صور هلا، كنت عم خبرهم انه عم صور vlog لانه خلص I need to be productive، يعني ما بقى قادرة. فانه هيك بتسلى وبعمل قصص لاتحمس، يعني صور وبرجع بعمل edit وهيك. برافو. قولي لهم hi يا حلوين. Hi يا حلوين. مش قادرين تقشعوها لانه هي نايمة. وين اخدتيهم؟ انا وين اخدتهم. اخدتيهم؟ وين اخدتهم؟ اخدتهم معي على الجيم. هلا اكيد هن حيحبوا تكون MJ معي بال vlog اليوم، فانه اليوم بدي اشوفك. يلا هلا بنشوف، بركي بنعمل شيء بنغير جو. يلا خلصت جيم وحكينا. Okay، goodbye my love. يا See bye. you، bye. فكنت الشيء اللي عم بقول لكم اياه انه ما بالي، يعني صار لي 3 ايام عن جد ما عم بعمل شيء، عم بقعد بالبيت ما عم بنزل، انه احتراما للوضع، وانا اصلا شو بدي نزل، ما لي نفس نزل شيء. فبس انه قررت انه هلا نزل هيك انه شو عم بعمل بايامي، هيك بركي بتحمس بعمل قصص، ما بضل قاعده و I'm being productive، وهيك انه بهتم شوي بنفسيته، يعني بال my mental health، عرفتوا؟ لانه اهم شيء الواحد بهيك وضع يهتم بال mental health تبعه، كيف يفكر، كرمال ما واحد يفوت ب depression، لانه عن جد هذا الشيء مش بايدنا يعني. ف يا حلوين يا مهضومين، ما بعرف مين كمان عم بعيش هيدا الوضع، لانه بعرف انه اغلبيه الدول العربيه هلا فايته بهالخبصه. بس ان شاء الله يكون هذا ال vlog هيك شوي عم بغير لكم جو، او عم بشجعكم انه لتقوموا تعملوا قصص، ما تضلكم قاعدين هيك بالبيوت. وبحبكم كتير، ما تنسوا تعملوا like و comment و subscribe، هذا الشيء كتير رح يشجعني ضلني انا عم كفي كمان. بحبكم كتير، وهلا واصله على الجيم. Guys، وبعد شغله يا حلوين، انه اهم شيء بهيك وضع واحد ما يكون delulu، انه كانه ما في شيء. لا، في شيء، بس الواحد يكون عارف انه في شيء، بس بده يعمل يعني، بس انه ما يقعد ويخلي هذا الشيء يسيطر عليه. ما حكذب عليكم، انا اول ما بلش الوضع هيك يصير كتير سيء، كنت كتير خيفانة وما بدي اقدر من البيت وما بدي اعمل شيء وما لي نفس اعمل شيء. فانه ما كنت delulu، بس انه كمان كنت over انه خيفانة وما عم بعمل شيء وعم ضلني قاعدة على ال TV. استكشفت انه هذا الشيء عم بيأذيني، ما عم بتحرك، ما عم بعمل شيء، عم بأذي تفكيري وعم بأذي حالي وبدل مثلا ما اقوم روح اتحرك حرك جسمي اعمل sport، لا كنت قاعدة بالبيت خيفانة قاعدة على ال TV عم ضيع وقت. بلشنا الجمعة vlog. تبرم تبرم. يقول hi. عم بعيني. هلكت. هيدا بالذات. يا عم بعنفنا. خلصت أنا؟ لا. والله. من هاد؟ شو هاد؟ خلصت. هلا خلصت الجيم، ححط music واسردها. هاي قصة كل غريب حب بعيد وحب قريب، قصة كل واحد فينا. تعرفوا انه في قصص مش بايدكم، وبس تكون قصص مش بايدكم ما تخليها هي تسيطر عليكم، وانبسطوا وجنوا وصرخوا. يابا يابا وينك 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 من زمان، يابا وينك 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 هالايام. Guys، انا هلا وصلت على البيت وحفرجيكم احلى part بس اجى على البيت شو هو، اللي هي نالا. Bonjour. Bonjour. هاي نانا، هاي نانا، هاي نانا. سلمى. شو شو؟ تعي تعي sit. Okay، انا جيت على البيت وبدي اكل، احضر series خلص، بس انه عندي order ل TNT، حضبه معكم وارجع اقعد اكل وهيك. حذر وأنذر الضاحية الجنوبية من جهاتها الأربع وما النازحين ملوا وجوههم وبما استطاعوا حمله على المناطق، منهم من غادر سيرا على الأقدام وأغلبهم زحفوا نحو بيروت. Okay، نحن بالبيت والمشهد مبكي هنا. ناطرين هلا لانه قالوا انه حيقصفوا بقوة. ناطرين ال boom. ناطرين ال boom مع فوفو boom. هلا عم ننكت وكل شيء لانه نحن مبانكين. صح. Guys، فيولات هلا وصلت على لبنان. خلص ما قاعدين ناطرين. ناطرين شو؟ ناطرين الغارات. ناطرين ال boom. يعني انا هلا عم صور هيك بتحس انه بس كرمال انه هيك يعني okay انه عم بعمل شيء، بس panic، يعني شيء بخوف كتير والله يستر. من الضاحية الجنوبية مع يبدو غارة عنيفة استهدفت الضاحية الجنوبية وحصلت الضربة. طبعا رح نكون